اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ربنا ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا غياث المستغيثين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا، واعف عنا واغفر لنا، وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا، وارحمنا، وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا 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 ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى، وقدر فهدى، وقدر فهدى. يا من أضحك وأبكى، وأمات وأحيا، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يا منزل التوراة،
السحاب يا هازم الأحزاب. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم ألف بينهم وأصلح ذات بينهم، وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. يا كور النار على الليل، يا كور الليل على النهار، يا عزيز يا جبار، يا عزيز يا جبار، يا عزيز يا جبار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا مولانا يا ربنا يا رب العرش الكريم، يا رب السماوات والأرض، يا رب العرش العظيم. اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، اللهم أنت المغني، اللهم أنت المعطي، اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي، اللهم أنت القوي، يا قوي يا عزيز، يا قادر يا قدير، يا قادر يا قدير، يا قادر يا قدير، يا ستار العيوب، يا غافر الذنوب، اغفر ذنوبنا كلها. اللهم ارحمنا بكتابك العظيم، اللهم ارزقنا بكتابك الكريم. نحن نحتاج إليك، نحن نحتاج إليك يا ربنا يا مولانا يا أرحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا خير الراحمين، يا خير الراحمين، يا خير السماوات والأرض، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولوالدينا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا ولأخواتنا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، نحن من المستضعفين، نحن من المستضعفين. يا مولانا يا ربنا يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين اللهم اغفر لنا ولآبائنا اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم اشف أمراضنا اللهم اشف أرواحنا اللهم اشف كل مريض ومريضة أذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والضراء والبأساء اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين الصابرين القانتين المنفقين المستغفرين بالأسحار اللهم أدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب اللهم أدخلنا الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من ظلمات القبر اللهم إنا نعوذ بك من وحشة القبر اللهم إنا نعوذ بك من ظلمات القبر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لأمي اللهم اغفر لأمي اللهم اغفر لأمي اللهم ارفع درجاتها في العليين اللهم اغفر درجاتها اللهم ارفع درجاتها في المهديين اللهم ارفع درجاتها في العليين يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين اقضي حاجاتنا بكتابك الكريم اقضي حاجاتنا بكتابك العظيم اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا تقبل منا تلاوتنا تقبل منا نداءنا تقبل منا دعاءنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا
وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت الله. أنت الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نستعينك، اللهم إنا نستعينك، اللهم إنا نستغفرك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك لباس الجنة وشراب الجنة. اللهم إنا نسألك نعيم الجنة. اللهم إنا نسألك رؤيتك في الجنة. اللهم إنا نسألك رؤيتك في الجنة. تقبل منا دعاءنا، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على نبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.